بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله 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 الحمد لله. الله أكبر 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 الله أكبر. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا واحد يا أحد يا صمد. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. الحمد لله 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 الحمد لله. الله أكبر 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 الله أكبر. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا واحد يا أحد يا صمد. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. الحمد لله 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 الحمد لله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا واحد يا أحد يا صمد الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب الحمد لله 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 الله أكبر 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 يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا واحد يا أحد يا صمد الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب الحمد لله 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 الله أكبر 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 يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا واحد يا أحد يا صمد الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم اللهم
اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.